دخيلك يا دكتور، دبر لي حل. خير يا ابني خير، شو صاير معك؟ يا دكتور حرارة، حرارة براسي ما عم تروح خالص، لك ما عم تنزل. حرارة، عادي ابني عادي، هلا الجو شتاء، بتعرف اجواء شتاء وبرد وهذا امر طبيعي ما في مشكلة. شوف يا ابني هلا رح اعطيك نوع تحاميل، وهي التحاميل يعني نوعية جيدة جدا، هي بتنزل حرارة، تستعمل باليوم تحميلتين صبح ومساء، وان شاء الله هي التحاميل كويسة. تفضل. دكتور ايمتى استعمل تحميلين؟ قبل الاكل ولا بعد الاكل؟ ها؟ والله يا عمو انا بالظاهر لإلي هي اخر يوم الي بالدكتورة، انا بطلت الدكتورة خلاص، بطلنا مصلحة، بطلت خالص. ايش بو الدكتور؟ حكيت شي غلط؟ قلت له استعمله قبل الاكل ولا بعد الاكل؟ ايش بو؟ انتوا اكتبوا لي استعمله قبل الاكل ولا بعد الاكل؟ اكتبوا لي. خلص يعني اخر قرار بدك تبيع بنتك؟ ايه هذا اخر قرار، رح ابيعها. طيب توكلنا على الله. مثل ما اتفقنا 20,000 دولار. بابا مين بدك تبيع؟ بدي ابيع اختك آلاء. مستحيل مستحيل اختي تطلع من البيت. لك يا سارة يا بنتي، من بعد ما توفت امك هاي اختك صغيرة، طيب مين بده يربيها؟ وعمه ما عنده اولاد، انا رح اعطيها لعمه يربيها، هو رح يتبناها، وهي مرته بتطلع عليها بتربيها، وان شاء الله بتضلي بتشوفيها بالايام. ما هيك احمد؟ ما بتشوفها بعدين بالايام؟ طبعا عمو طبعا، ايمت ما حبيتي بتيجي لعنا، ايمت ما بدك تشوفيها بتشوفيها، ما في اي مشكلة. انا بطعميها، انا بربيها، انا بشيل لقمة من تمي بطعميها. لك يا بنتي الموضوع مو بس الطعمية والشربية، الموضوع هو لا بابا لا، مستحيل تبيعها، مستحيل تبيعها. No! معلم بعد اذنك لا تروحنا. ايش بك معلم؟ لا تخاف، لك خبرة 25 سنة، ايش بك انت؟ هاي الخبرة انا اخذها عن جدادي، لا تخاف. ايش بك؟ يعني ليش خايف؟ اثبات اثبات. شوف لحظة لحظة، شوف نعيما معلم، نعيما. بسم الله عليك. معلم اليوم حلاقة على حسابي. اهلا وسهلا، نورتنا، بالسلامة. امان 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 امان. لا يا واطي، لا عم تشحن؟ انا هيك ربيتك؟ لا ما طول بالك، انت فهمان الموضوع غلط. فهمان الموضوع غلط؟ عم تكذبني كمان؟ يعني شايفك بعيني عم تشحن. وقعت السداجة مني وصار يحطوا لي مصاري، هاي هي القصة. ايوه قلت لي وقعت السداجة منك. تمام تمام. هات هات، قوم هيك قوم، يلا على البيت على البيت. عم تشحت مو؟ من مال الله، من مال الله يا شباب يا جماعة، من مال الله. شوف لحظة لحظة، شوف بسم الله عليك. ها؟ شوف لحظة لحظة، شوف بسم الله عليك. No!